وفي أول أمسياتنا وفي أول تحضير ليها حصل الآتي. عرفتوا هتعملوا ايه في الأمسية؟ جاهزين يا ريس. حد عنده أي سؤال؟ لا يا ريس. وزي ما شفتوا وبعد ما كان محدش عارف أي حاجة، خلينا بقى كل واحد يقعد يفكر في ألعاب لوحده. انت بتعمل ايه يا باشا؟ سيبني دلوقتي عشان أنا بفكر. بعدين انت بتعمل ايه؟ بتعمل ايه يا عم الحاج؟ حطوا 17 رجل هنا. 17 رجل؟ ايوه طبعا 17 رجل. اللي هو ازاي يعني؟ بتعملوا ايه؟ بلاش كده، مالكش دعوه، هنحط 17 رجل. 14 رجل ها؟ وبعد التحضير الفظيع اللي انتوا شفتوه ده، جه بقى وقت التحضير للصلاة. ودلوقتي بقى يا شباب عندنا فقرة الصلاة. بس قبل ما نصلي هنسبح تسبيحة جميلة قوي مع شخص جامد جدا. اتفضلي يا أخت ماري. أبانا الذي في السماء ليتقدس اسمك يأتي ضحكتوا خلاص؟ طيب ركزوا معايا بقى. في الغالب بنكون كلنا شبه كده، بنصلي واحنا بنعمل شو قدام الناس عشان يقولوا الله ده قريب قوي من ربنا، او بنصلي تأدية واجب اهو بنعمل اللي علينا. المرات دي بقى مرة مختلفة. عايز تصالح ربنا بجد وتكلمه؟ انتهز الفرصة دي، انت وربنا وسما وبحر، جو رومانسي جدا. يعني ربنا اللي عندك من اي حد مهم بالنسبة لك عايز تصالحه، بحر ومركب ومنارة. هو يوم حاولنا نخليه علشانك مختلف بكل الطرق. تعالى، ربنا مستني.